سلام خوت، كتتم المشكل ديال TPE اللي كان وقع ليا مع station افريقيا. بداية نبغي نشكر اي واحد نورنا بالافكار ديالو وتشاطر معنا التجارب الشخصية ديالو، وفعلا وقل ربي زدني علما، يعني داكشي اللي استفدنا منه نفيدو به غيرنا. فبطبيعه الحال ملي كيوقع لك شي مشكل، اي مشكل عنده علاقة بالبطاقه البنكيه، سواء مع magasin، سواء مع supermarché، سواء station، وتكون مثلا بحال هكا وقع لك هذا الغلط ديال العوض، مثلا ما يقطعوا مثلا غير واحد الخلاص قطعوا ثلاثة المرات ولا اربعة المرات، فما عندك حتى شي علاقة بهذاك الانسان ولا ال gérant، ولا بحال كيف ما كنت غلط انا كنت غنبقى لاصق هذاك ال gérant باش يرد لي فلوسي. فكتمشي لاقرب بنكه يعني في اللي حاط فيها الحساب ديالك، ولا ما كنتيش مسالي اخي كتواصل غير مع الرقم ديال l'assistant وتشوف ال service ديال ال réclamation، كتعطي المشكل ديالك، كياخذوا les données ديالك، كيديروا واحد réclamation، وفي ظرف ديال 48 ساعة غادي تعوض في المبلغ اللي مشى، يعني بدون حتى شي ازعاج ولا بدون حتى شي اشكال. امور سهلة جدا، حنا ما كناش عارفين، وبطبيعة الحال استفدنا، وكاع اللي دازت على الراس كتخلي الراس. تحية للشمس. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.